القطرات لإعطاء الدواجن الثوم والبصل هل يفيد في الوقاية من المرض؟ الثوم للبصل يعني للطيور؟ نعم. الحقيقة ما عندي فكرة عن هذا الموضوع، يمكن هذا تخصص تغذية يمكن يقول فكرة، بس أعتقد لو فيه يعني أبحاث تؤكد الشيء هذا أعتقد إنه يعني حيكون ينتشر الموضوع بانتشار أكبر. كل واحد يبغى يعني أفضل للدجاج حقه، فبلا أجيب الحقيقة يعني. يلا البصل ما تحت البصل. ما عندي فكرة الحقيقة. بالنسبة للمطهرات في المزارع الدواجن وحضر الدواجن هذه نوعية واحدة أو مختلفة؟ طبعا في هناك أنواع كثيرة من المطهرات وتختلف استخداماتها. مثلا في مشتقات اليود وفي الفورمالين، في اللي هو رباعي كلوريد الأمونيا. طبعا معظمها تكون غاز للبكتيريا والفيروسات والفطريات، ولكن مثلا مشتقات اليود تستخدم حق العنابر وأيضا حق المطهرات البوابة وكذلك غسيل المعدات. الفورمالين برضو قوي جدا وفعال. كبريتات أو رباعي كبريتات كلوريد الأمونيوم عفوا، أعتقد هو أكثر عمال ويستخدم كمطهر ومنظف في نفس الوقت، سواء للعنابر أو للأدوات. وفي هناك طبعا مطهرات أخرى مثل الكلور حق الماء وبنسب محددة يعني. لنزع يعني ومدى فداحة المرض إذا اجتمع. مثل ما قلت في المحاضرة، قلت إنه يعني عندي وعد بالنسبة لإنفلونزا الطيور، صورة الأعراض المرضية تتأثر مع مضاعفات دخول ميكروبات أخرى. يعني مثلا ممكن يكون فيروس غير عالي الضرر، متوسط، فيروس مثلا انفلونزا الطيور، يمكن تلاحظ عليه شيء بسيط من ارتفاع درجة الحرارة أو أعراض تنفسية بسيطة، وإذا ما صاحبه أي تداخل من الميكروبات الأخرى ينتهي يمكن بريكفري. ولكن إذا وجود مثلا ميكروبات أخرى من ضمنها نيوكاسل ديزيز فيروس، يعني حتزيد ضراوة المرض اللي أضعاف. يعني ممكن عفوا لو تحصلت مثلا أثناء المرض أو حضرت المرض اللي هو منخفض الضراوة يرتفع معك المشكلة مثلا؟ إذا حصلت طبعا التحصين عموما اللي هو نيوكاسل عادة والآي بي نعم، التحصين عموما يعتبر عامل مجهد للطائر. هذا من العوامل اللي قلت أنا داعمة لزيادة ضراوة المرض، ومن ضمنها التحصين مجهد للطائر مهما كان. طبعا حتى الإنسان لما يحصل تحصل فيه عرف ارتفاع درجة الحرارة وهذه، فهذه تضعف الأجهزة المناعية في الفترة هذه للطيور. بالنسبة للإنفلونزا فيروس، يعني التحصين يمكن ما يطبق كثيرا. طبعا يطبق عادة اللي هو التحصين الميت، فيروس الميت، ما هو الحي، لأن مثل ما قلت إنه الفيروس عنده قابلية للتحورات. يعني الRNA حقته سيجمنتد في حوالي 8 سيجمنتس، والسيجمنتس لما تكون حلقات تحدث يسمونها ريسوربنت أو بالعربي تقول إعادة تشكيل. لما يدخل فيروسين من نفس يعني قريبين من بعض، واحد ضاري وواحد غير ضاري مثلا، يدخلون الحيوان في نفس الوقت، الخلية توجه نشاطاتها لإنتاج فيروسات جديدة، طبعا بتأثير من الفيروس من الاثنين. فالفيروس الجديد هذا ممكن يكون مختلف عن الفيروسين الاثنين،
وممكن يصير قاري جدا. فهذه يسمونها ايش؟ ريسورمنت، إعادة تشكيل يعني. فإن شاء الله جاوبت عليه. شكرا. هل أو المصلوخ يعني هل له تأثير بعد الطهي هو مثل ما قلت المحاضرة أن الفيروس يثبط بعد 60 درجة مئوية، فما بالك بالغلي يعني. والمجمد؟ المجمد لا، المجمد يجب أنه ما يدخل سلسلة يسمونها الفود تشين، ما يدخل الغذاء المستهلك. إذا كان الطيور مريضة ما يجب أنها تدخل. المثلج التثليج بالعكس يحافظ على الفيروس لمدة أطول. بس الطهي لا، إذا طهي مضبوط وصلت درجة الحرارة إلى أعلى من 75 أعتقد أن الفيروس ما عنده القدرة. هذا لحسن الحظ يعني، إنه الفيروس هذا ما عنده القدرة يعني، مقاومته متوسطة مثل ما قال الدكتور غازي. احنا في أجواءنا شوية حارة، السعودية أجواءنا حارة، وهذا الحمد لله يعني. قد تكون الواحد يقول والله حر وذا، ولكنها فيها ترى يعني ميزات كثيرة، فيها فوائد، فيها ميزات يعني، فلا ننزعج من الحرارة كثير. أمور هاشم دكتور فرحات صديق. حكم الموقع طبعا بيجيك ناس أو أصحاب مشاريع يقول لك أنا أسمع عن فلان كثير، فهل اللقاح الميت اللي حضرتك قلت عليه ده متوفر وتنصح به أو ما تنصح فيه؟ في الانفلونزا اللقاحات مثل ما قلت، لقاحات انفلونزا الطيور عموما ما هي واسعة الانتشار، وانت كمسؤول يعني على يعني في المملكة عن هذه يجب انك ما تعطي تصريح لاي لقاح الا فعلا في حاجة، لانك انت لما تدخل لقاح انت في نفس الوقت دخلت يعني بعض خاصة الحي منها، دخلت فيروس جديد انت في غنى عنه. بالنسبة للفيروسات الانفلونزا لعدم او للتغيرات المستمرة في الفيروسات متغيرة يعني، ممكن تجيب تحصين وتطبق الاتش 9 مثلا انتو اللي عزل قبل ما ادري كم، اعتقد 10 سنوات مش كذا او اكثر تقريبا، هذا يمكن غير موجود الآن. فأنت جيت بتحصل شيء يمكن لو جاء فيروس آخر ما حيأثر عليه مناعيا. هذه المشكلة لذلك دائما حتى في الإنسان لو تلاحظوا في الإنسان الإنفلونزا الطيور، أقصد الإنفلونزا اللي تصيب الإنسان دائما يغيرونها كل سنة سنتين، يحطوا لها يعني تركيبة جديدة، يشوفون إيش العترات اللي موجودة. يعني العترات الموجودة في هذا الوقت مثلا في المجمعة مثلا قد ما تكون العترات هذه موجودة بعد سنتين، فأنتوا تأخذون لقاحات ضد هالعترات هذا، بينما ممكن يكون الفيروس اللي بيجي جديد غير ما يحمي التحصين اللي تاخذه أنت ما يحمي. لذلك دائما كل سنة أو سنتين يعملون له أبديتنج اللي هو تجديد، ويشوفون العترات الموجودة في المنطقة وينتجون لها تحصين. يعني الآن مثلا H5N1 بدأوا في محاولات، طبعا إنتاج التحصين يستغرق وقت، يعني ما نتوقع أن التحصين نبغى ننتجه الحين بعد شهرين ثلاثة ينتهي. لازم حتى تعطيه الترخيص لازم يشوف هل هو آمن، هل هو فعلا يعني يحمي، كل هذه الأمور تأخذ وقت. بالنسبة للإنسان أو H5N1 هذا الخطير جاري الحين، بدأوا في أعتقد في أبريل السنة هذه بدأت بعض الشركات تبدأ تختبر. طبعا هذه بالنسبة لهم برضو لا تنسون أنها فرصة استثمارية كبيرة للشركات دي، وإذا أثبت يعني جدارة هذا التحصين ممكن يطبق على المناطق اللي الموبوءة مثل دول جنوب شرق آسيا. فأنا أتوقع أنه يعني التحصين بالنسبة للإنسان أعتقد أنه مسألة إن شاء الله نقول وقت يعني حتى أنه يطلع إن شاء الله. يعني سعادتك
تعمل الوقايه بعد الله سبحانه وتعالى هي اللي تمنع المرض. بس الناس في المشاريع بتزعل منه، اذا قلت له حط مطهر بيزعل، اذا قلت له حط محرقه بيزعل. فارجو التركيز على طيب تسمح محمد العقيلي حيضيف حاجه انه هو بيواجه المواضيع. لا بالنسبه للشرع الاول توفر اللقاح، اللقاح موجود. نعم. بالنسبه للقاح الإيفل إنفلونزا هو موجود وينتج من عده مصادر، شركه ميريال الفرنسيه وتربت الهولنديه وشركه نومان الالمانيه وايضا من شركه مين بيولوجيكال الامريكيه موجود. الاتش 9N2 الميت الحي لا يستخدم به، لان استخدام اللقاحات حيه مثل ما تفضل الدكتور هو معناته ادخال المرض ونشره. احب اوضح بالنسبه لسياسه الوزاره في عمليه اللقاحات، جميع اللقاحات والادويه البيطريه هي الان تصور بالصيدليات هي خاضعه لنظام التسجيل. ما في لقاح يسمح باستخدامه الا تسجل الشركه وتسجل المنتج نفسه، وفي ضوابط معينه لعمليه التسجيل، قد تستغرق اشهر قد تستغرق سنوات. لا يسمح باستخدام اي لقاح، هذه قاعده في الوزاره، لا يسمح باستخدام اي لقاح ما لم يتم عزل الميكروب من المملكه. اسمح لي سعادتك، في مختبر خاص وقال لي في عندك انفلونزا مثلا وليست من النوع الضار. هل في مختبرات التشخيص شوف بالنسبه للمختبرات المشاريع الكبيره لديها مختبرات خاصه بها تشخيص الحالات، وهذه فيها ضوابط معينه من اداره المختبرات البيطريه بعدم السماح بادخال عينات من خارج المزرعه، لكن هذه تخدم من نفس المزرعه. مزارع كبيره زي المزارع الوطنيه ومزارع الرقيق لديها عده مزارع تريد ان تتاكد من تشخيص الامراض، وهذه يجب ايضا موافقه الوزاره بالنتائج لو كانت امراض وبائيه. بالنسبه للتشخيص عموما هو مهام وزاره الزراعه. المختبرات الخاصه اللي موجوده لا يوجد اي مختبر، يوجد مختبر ما في اي مختبرات معتمده، في مختبر إيداك، لكن حتى الان لم يعتمد من قبل الوزاره. وبالنسبه للتشخيص ايضا الوزاره لن تعتمد على اي مختبر خاص، لانه بالذات الامراض الوبائيه لابد السلطه المختصه في اي بلد، ليس بلد فقط في المملكه، في اي بلد الان لابد ان تكون هي المشرفه عليها لسرعه الاتخاذ والتدخل. احنا مثل ما شفنا الخطه الاحترازيه اللي استعرضها الدكتور ترتكز على عاملين، عامل الدقه وعامل السرعه. عندي سؤال عفوا اخ محمد. استراحات وراح استراحات له طيور وحاط له عده انواع من الطيور مثلا كذا تلقاه يضطر يحصل IBH 52 لاسوت ILT مثلا. هل عفوا لا انا اتوقع يعني ربما هل المزرعه مرخصه؟ المزرعه لا هذه استراحه غير مرخصه، استراحه عاديه لو مزرعه مرخصه طبعا. اتكلم عن مزرعه مرخصه اكيد، مزرعه مرخصه مثلا يعني منتظم جدا ومحافظ يعني على ملايين انت عارفها يعني محافظ عليها جدا وباي سكيورتي ومسكرها، لكن يجي استراحه مثلا هذا انا اقول لك يشكل تهديد له. لكن انا ما اتوقع لان الوزاره اصلا لا تمنح ترخيص المزرعه مرخصه الا بضوابط مسافات معينه. اذا في حاله معينه اكتب للوزاره واحنا نشوف. لا استراحه مثلا بجوار مزرعه لا يسمح واذا اشتكى اذا كان هو قبل ولا بعد هذا يفرق. من الاول يعني من الاول يعني اي من الاول طبعا هو الاولويه السابق حتى شرعا يعني هذا الحقيقي. وحتى الان بالنسبه حتى للمزرعه الوزاره مثل ما قلت تعتمد على العاملين، محاوله الحفاظ على الحاله الصحيه للثروه الحيوانيه داخل المزرعه، وايضا عدم تضرر المجاورين، تكون في مسافات معينه. او مثلا الريو يعني عده مثلا لما يكون جاي مشاكل عندنا. اضرب لك مثلا الان بالنسبه غير الدواجن عندنا الان مزارع لانتاج الديري فارمز الالبان، شركه الالبان متركزه كلها في منطقه الخارج. صح. الان والمسافات بينها ليست مسافات بعيده. المشكله اللي تهددهم ليست يعني قرب مشاريع، المشكله تهددهم بالرعي. هناك ناس يعني يجربون حيوانات وترعى بجوار الحيوانات، واحنا نعرف من اخطر الامراض اللي هو مرض الحمى القلاعيه او التسمم الدموي. الحمى القلاعيه بالذات هذا اللي يسبب خسائر اقتصاديه هائله بالنسبه للمشاريع. اذا حمايه المشاريع يعني وسرعه انتقاله بواسطه الهواء بذرات الغبار، يعني لو حيوانات ترعى وهي مريضه حول المشروع
المزرعة تصاب. حبيت أكد برضه بالنسبة للطب البيطري وظيفته الحقيقية الوقاية وليس العلاج. الطب البيطري إذا كان بيعتمد على العلاج ما في وقت أبدا للعلاج في الطب البيطري. الأمراض الوبائية البيطرية فتاكة وبائية معدية سريعة الانتشار تعمل مشكلة كبيرة اقتصادية وأحيانا تسبب انتشار المرض ويصيب الإنسان. فخط الدفاع الأول الأمراض الوبائية في الغالب الطب البيطري يسعى إلى الوقاية وليس ننتظر إلى الإصابة ثم نذهب للعلاج. عندي إضافة بسيطة. أنا تكلمت مع الأستاذ سعد بن ماجد بالنسبة للموضوع هذا. في الحقيقة الموضوع فعلا هذه تشكل خطورة، يعني تربية طيور أو حيوانات، يعني تربية يمكن مثل ما قلت غير مرخصة لا تخضع لأي رقابة، وهذا تشكل خطورة في الحقيقة. لذلك أنا أتوقع أن التورية مهمة للناس هذول، إنه ترى يعني الحيوانات اللي يتربون هذه تشكل خطورة ليس يعني عليكم، يمكن تشكل خطورة على المشاريع اللي حولها يعني. لذلك أنا الحقيقة ما أدري، أنا أتكلم الحين من باب استقلالي، يعني ودي إنه بعد الوزارة يعني تكون يعني مو بس المشاريع المرخصة اللي تخضع لأنظمتها، أنا ودي المشاريع كلها الحقيقة. أي تربية حيوان في المملكة سواء مرخص أو غير مرخص لابد أنها تخضع لقوانين البلد، هذا لابد منه. يمكن الآن الإمكانيات ما تسمح، أو مثلا ظروف مثل الأستاذ سعد ماجد قال إنه صعب إنك تدخل على يعني أماكن صغيرة وهذا. فأنا ودي إنه يعني في المستقبل إنه يوضع يعني إطار إنه هذه حتى هذه البؤر أو المزارع الصغيرة دي تخضع للقوانين اللي تسنها وزارة الزراعة والدولة الجميع يعني. إن شاء الله المستقبل. بالنسبة لتعقيب على كلام الدكتور، بالنسبة للمشاريع الغير مرخصة وتكلم مو عن المشاريع الحيوانية عامة، تكلم عن مشاريع الدواجن. مشاريع الدواجن الغير مرخصة الصادر أمر سامي بأنها تغلق بالتعاون مع الإمارات والمحافظات والمراكز، فلا مجال بالنسبة للمشاريع لأنها غير خاضعة لرقابة. فهذا الموضوع يعني محسوم بالنسبة لمشاريع الدواجن غير مرخصة تغلق. شكرا على التوضيح. أيضا إضافة إلى كلام الأستاذ سعد، نظام الثروة الحيوانية يعني في باب خاص بشروط التراخيص المشاريع، وفي باب خاص بالعقوبات. العقوبات طبعا تطبق على المشاريع اللي مرخصة وتخالف لنظام الثروة الحيوانية، ومن ضمنها إلغاء الترخيص. أما بالنسبة للغير مرخص يعني لا يدخل في نظامها، هو في أمر سامي مباشرة يعني، لأن العقوبات متدرجة في بداية الإنذار و إغلاق المزرعة، غرامة مالية، إغلاق المزرعة، إلغاء الترخيص، السجن، متدرجة. فهذه على المشاريع اللي تخالف، لكن الغير مرخص هذا في أمر سامي يعني أعلى من النظام الثروة الحيوانية في إغلاقه مباشرة بالتنسيق مع الأمارات، وهذا الآن نواجهه بشكل يومي. لكن للأسف أنه ما في تعاون في كثير من الجهات الحكومية بالذات. دائما وزارة الزراعة هي دائما في الواجهة، وهي دائما تواجه المشاكل، وهذه حقيقة يعني، وإحنا نعانيها بالوزارة. هناك اقتراح أنه إغلاق، ليس إغلاق هذه المشاريع إنما إزالتها، لأنك يعني إذا أزلتها خلاص ريح بالك بالمعنى المفهوم. لكن عملية الإغلاق تحتاج إلى متابعة ومراقبة. الوزارة عندها مراقبين للمشاريع الدواجن في مختلف المناطق، وفي تقارير دورية بترفع، وفي ملاحظات منهم بترفع، وبيتبلغ الإدارات العامة للزراعة، وبتبلغ المديريات بضرورة إغلاق المزرعة. لكن قد يأتي تغلق شهر شهرين وبعدين يعاود الاستثمار فيها مرة أخرى ثانية،
يحاول يبيعها على شخص آخر ثاني. لكن هو الحل الجذري هو عملية المزارع الغير مرخصة، إذا كانت تنطبق عليها الشروط ممكن ترخص ويستمر، إذا كان لا ينطبق عليها الشروط إزالتها حل جذري. شوف سؤال. طيب المربين الصغار المربين الطيور الحمام والدجاج والصغار المربين وش موضوع؟ تقليديين تقليديين نفس. ايوه الحمام والبط نعم. ما الحقيقه ما حد تقدم من الوزاره قال انا ابغى ترخيص يعني هذا الواجهه مثلا موجوده في مصر مثلا في مزارع مرخصه، لانه استهلاك على الانواع هذه الارانب والبط في استهلاك. لكن هنا للاسف تلاقي يعني مزارع خاصه، ومثل ما ذكر الاخ انه في مزارع يعني استراحات ومزارع صغيره في جوار مزارع مرخصه من كل وزاره، هذا شكل تهديد عليه. لكن المربين الصغار وش هل يغلقون هل يوقفون على العمل؟ يعني انت عندك نشاط على حاجه معينه. نعم. يعني المفروض انه المرجع الاول ترجع للمديريه تقدم طلب اذا انت تبغى ترخيص. الان المديريه تواجه المربين الصغار. اذا كان الموقع هو على الموقع المسافات هذه الاساس. اذا على الموقع الاساسي يعني هل بتربي داخل النطاق العمراني، هل بتربي داخل المدينه ولا خارج؟ خارج لكن ما طبق نظام المرخصين. هو ما مشروع ترخيص اصلا، ما تقدم مشروع ترخيص. اخ محمد هل الحقيقه ممكن يعني يشمل الامر الثاني حفل الموقع او تسجيل اللقاحات تسجيل تام؟ لا بس خليني افهم نقطه الاخ. أقول هل يشمل الامر الثاني بغلق محل العشوائيه هذه او يعتبر مربي صغير ولا يشمل؟ لا يعني اذا كان الهدف منه تجاري او شخصي يفرق. اذا كان تجاري يطبق عليه. إذا كان تجاري لغرض الإتجار يطبق عليه. أما إذا كان خاص ولا في ضوابط يعني حقيقة في الوزارة للأشياء، أما إذا كان خاص ما تقدر تمنعها صعوبة. الخاص يوجه للسوق. هذا تجاري معناته. في سوق. ولا أصبح تجاري. تجاري معناته في ضوابط معينة يجب تطبق عليه. إذا على هالكلام ولا مو؟ هو قال لك أنا بيع. هل في عائد؟ الزراعة في الزرقاء شو بسوي؟ أنا مدير الزراعة. لأنه على الآن على حتى عملية بعد وقت نقل الدجاج الحي بين المناطق. في كان الناس كانوا يربون دجاج بلد. وكان بيربي بالقصيم يروح يبيع بالرياض. فالآن هو بعضهم صفى النشاط عنده لأنه أصبح سوقه ممنوع منه. لكن مش ورقة. تحتاج إلى دراسة، لكن الآن مشكلة الوزارة هي ليست مشكلة رئيسية، هذه مشكلة الآن في مزارع كبيرة جدا وغير مرخصة أو مزارع مرخصة ولا يعني تطبق تعليمات الوزارة. هذه المشكلة الرئيسية. فلا ما إذا تبي تحل الأمور تأخذها بشكل تدريجي والأهم فالمهم. دكتور محمد سؤال بالنسبة للتخلص من النفط الآن يعني جوار المزارع استراحة طبعا حرق في المزرعة يسبب إزعاج لأصحاب الاستراحات. توديه النافق هذا يعني محل المداخل البلدية أيضا تمنع هذا. وفي قرار وزاري وزارة البلديات إن ممنوع أصحاب المزارع يدفنون في المداخل البلدية. بالنسبة للحرق هو كان الدكتور سعيد أن تكون محرقة في محارق خاصة كبسة معينة. أخ محمد تصميم المحرقة مثلا كذا بشكل موجودة كونستراكشن كامل يعني. تصميم المحرقة موجودة. يعني المفروض بالنسبة لمنع وزارة الشؤون البلدية والقروية هذه توافين بالتصميم الكلام. والله احنا نتمنى مخاطبة وزارة البلديات لحل المشكلة. بس انت قلت ان البلدية تمنع عندها. تمنع. هل عندك ما تمنع وخاطبنا رئيس البلدية واستند الى نظام عنده. طيب ممكن توافيني به؟ هذا يهمني جدا. والله ممكن يهمني جدا.
ممكن يا دكتور محمد وعن طريقنا هنا ان شاء الله. بالنسبه للمحارق يعني حتى وزاره الزراعه لما جات توفر محارق للمحاجر الخاصه لها لازم نتوجه ناخذ الشركات اللي عندها ترخيص بجلب المحارق، والترخيص حقهم ماخذينه من الرئاسه العامه للارصاد وحمايه البيئه. في عندهم تراخيص خاصه بمواصفات معينه للمحارق، فالشركه المرخص لها انها تجيب محارق هي اللي اخذت الترخيص من الرئاسه العامه للارصاد وحمايه البيئه. ممكن يدوروا على الشركات المرخصه بالنسبه للمحارق عشان يوفر محرقه لها مواصفات معينه مقبوله في البلد تمام لاستخدامها لحرق المخلفات المزارع الدواجن. المحارق هذه ما تطلع روائح؟ لا طبعا فائده وكل شيء لها مواصفات. احنا قلنا لمواصفات الرئاسه العامه للارصاد وحمايه البيئه. حمايه البيئه يعني تمنع اي شيء يسبب تلوث البيئه، فهذه مواصفات خاصه، محارق لها فلاتر وكل شيء تمنع تعمل اي تلوث المنطقه. يعني قيمتها قيمه المشروع تقريبا. المشروع احنا ما زلنا نقول، والدكتور برضه الدكتور سعيد يقول لازم المزرعه تطبق نظام الامن الوقائي الحيوي، وهذه شيء اساسي في المزرعه. الواحد من المزرعه يعني عشان انا استفيد ماديا اقوم اضر البيئه صعب طبعا. وبعدين هي ليه ننظر للقيمه الماديه؟ ليه ننظر للحفاظ على وطننا وعلى بلادنا وعلى الناس اللي حوالينا؟ ما في شيء المادة ما لها اي قيمه مقابل صحه الانسان والحفاظ على بيئه بلادنا. لماذا ما نرفع خطاب نحن المزارعين للوزاره للتنسيق مع وزاره البلديات لحل المشكله دي ودفنها في مقالب البلديه بحيث اماكن خاصه؟ طيب تسمح لي ليه ما المزارع يتعاونوا مع بعض ويعملوا محرقه واحده يحرقوا فيها المخلفات حقتهم كلها؟ صح؟ ليه ما تتعاونوا انتم تشتروا محرقه في مكان معين وتتخلصوا من مخلفاتكم كلها بمحرقه بمواصفات معينه بحجم معين تخدم الجميع؟ اذا ما تقدر مزرعه واحده تجيب المحرقه دي طبعا لازم تكون مزرعه مرخصه لوزاره الزراعه. عفوا بالنسبه للمحرقه اعتقد ضروريه انها تكون في المشروع لسبب بسيط. احيانا بعض النافق من الدجاج يكون مصاب بأحد الأمراض، فخلال نقله من المشروع إلى المحرقة احتمال يسبب إصابة للمشاريع الثانية. أعتقد هذا شيء ضروري حتى تطبيقنا من الغاية أن المحرقة تكون في المشروع. بالنسبة للطيور إذا كانت الطيور مثلا تسبب مشاكل لمشروع قريب منها مرخص، فأعتقد أنه لابد تعمل لجنة وينسق ويوقف صاحب النشاط هذا. أعتقد حصلت قضية أو مشكلة في ثابق زين، كان مشروع تجاري يربي طيور وأرانب وبط، وكان قريب من مشروعين الظاهر الحسن والعواد المحسن عواد. فوقفنا عليه ونسقنا مع المحافظة وأخذ عليه تعهدات وفعلا وقفنا إنتاج هذا المزارع، لأن المشروع هذا مرخص وثاني شيء المشروع هذا قديم، فلا بد أن احنا نحافظ عليه. لماذا ما يضعون المزارع هذه المزارع الدواجن في محل يكون بعيد عن المزارع الزراعة، بعيدة عن الاستراحات وبعيدة عن المخططات؟ بس احنا نتكلم عن المزارع القديمة الآن مرخصة، وجات مزارع أو استراحات جنب المشروع هذا، ما في حال إلا لابد إيقاف صاحب الاستراحة والمزرعة، لأن هذا بيأثر على اقتصاد البلد أول شيء. احنا منحنا أراضي زراعية وبعد ما تعبنا فيها وأنشأنا المباني واستثنى عليها المفاجآت الوجود كل يوم طالع لنا مزرعة دواجن. الطالب تقول ليش ابعدوا عني هالمزرعه؟ والله النظام يقول لازم بس 1 كيلو بين المزرعه والمزرعه. بس ما اعتقد يعني ما بين المزرعه وبين الفيلا اللي انا منشاها الا 500 متر. بس هل المزرعه جات بعد ما انشات هي المزرعه الى الان ما بعد نعم ما بعد المزرعه ما بعد اشتغلت، ويعني لها الحين ينتشون فيها يمكن حوالي سنه، وانا عامل لي هنا 5 سنوات.
هو إذا كان مثلا المزرعة لم تنشأ فيفضل أن يكون في لجنة تشكل وتشوف المسافة بين المزرعة والاستراحات. قريبة منهم. برضو تشكل لجنة من الجهات وتشوف إذا كان يسبب مشاكل للمزارع. المزارع هذه بين الزراعة ما تسبب وتعوض عن أمر ثاني وتبعد. الحين إذا بغوا يحطون رئيس جمهورية ولا غيره بالأصوات، إذا صار مزارعين أكثر من هذا صوت ترى ما يقبلونه. يعني الحين مثلا هذا اللي جاي وجالس قبل المزارعين واحد، وهالمزارعين هذا عندهم عوائلهم أطفالهم وغيرهم كذا، تقول له يلا شيلوا ولا هذا لازم عليكم ما يصير. وساكن ساكن لازم اللي ساكن منهم. انت؟ انا اطلع لها كل يوم اتغدى فيها، لكن المخطط سكني ولا زراعي؟ مخطط زراعي. مخطط زراعي. اي مخطط زراعي ما يوجد يعني فيها. الافضل انه توصل على أعتقد هذه أنا ما أدري يعني رأيي مستغنى. أنا أحس إنه في فجوة بين التخطيط يعني بين البلدية وبين الزراعة، وإضافة لذلك التوسع السكاني. مش بس في منطقتنا، يعني المناطق الثانية تحصل فيه مزرعة وشغالة ومنتجة، وبعد مثلا 5-6 سنوات قرب منها العمران يقول لها قومي يعني لازم تشتغلي، ففي خسارة كبيرة. أنا أعتقد أن التخطيط المستقبلي يعني يوضع لها مخطط كل منطقة، والآن الحين في مجالس بلدية يمكن يعني تبت في هذا الموضوع أو تبدي توصيات. دكتور، الفجوة في وزارة الزراعة هي اللي تمنح مشروع وتمنح بجنبه الاستراحة. تفضل يا بالنسبة لاستثمار الشارع، بالنسبة للمخططات الزراعية في مخططات إفرادية وفي مخططات عامة. المخططات العامة الوزارة تحاول أنه ما يكون ضمن المخطط العام اللي موزع في عدد كبير من القطاع أنها تضع فيه مشروع دواجن. لكن بالنسبة للمخطط الإفرادي واحد يطلب مشروع دواجن، طبعا هو يطبق فيه بالنسبة ينص على أنه يكون بعيد عن المخططات السكانية المعتمدة وليس الزراعية. لو بغينا نبحث عن مواصفة يعني بالنسبة لأني أبعد أي مشروع دواجن عن أقرب مزرعة بمسافة 10 كيلو، أعتقد ما نلاقي مكان مشاريع الدواجن. يعني الاستخدام بالنسبة للمخططات مخططات زراعية، واعتقد انه بالنسبه لاغلب العاملين في المزارع انهم من العماله، الان ما تلقى عائلات يعني تسكن في نفس المزرعه، اللهم الا يمكن في عطله الاسبوع او يجي مثلا يشرف على المزرعه او يزور المزرعه في فترات. لكن الشيء اللي منصوص عليه انها تبتعد عن النطاق المخططات المعتمده للنطاق العمراني. لكن بالنسبة للمزارع إذا إني أبى أختار مواقع لمشاريع الدواجن وأشترط أنها تبعد عن كل مزرعة 10 كيلو، أعتقد أنه من الصعوبة أنك تلقى مواقع مشاريع الدواجن. في نفس المخطط البيتي أجعل جزء من الثروة الحيوانية الدواجن، جزء منه ما أملك. نحن نعتبر أنه بالنسبة للمخطط مخطط زراعي بشقين، الزراعي لكن بالنسبة للمخطط العام، أنا أقول مثل المخططات العامة التي تشتغل على مدار 20 قطعة و30 قطعة و50 قطعة، ما أعتقد أنك تشوف يعني مشروع رخص من قبل الوزارة في نفس المخطط. لكن إن فيه مشروع دواجن يبعد 2 كيلو أو 3 كيلو عن المخطط، لا ذا موجود. وإذا إني أبحث خشب أنا ما أعتقد أن نستطيع أن نوجد أماكن لمشاريع الدواجن تبعد عن كل مزرعة أو تجمع سكاني. حتى عندك فيه هجر، عندك فيها مدن، عندك فيه مجمعات سكانية. المزارع تشكل تجمعات سكانية. لو أمشي من الرياض لين أوصل القصيم ما أعتقد إني أبى أمشي 10 كيلو ما شفت تجمع سكاني. شكرا. أشكر لكم طيب المتابعة والإصغاء، ونشكر الدكاترة الدكتور عادل العفاري والدكتور غازي يرمور.
دكتور سعيد السويلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة أنا عبد الله الباقي على استضافة هذا اللقاء، إن شاء الله يكون في ميزان حسناته. وأشكر كذلك المديرية الزراعة وفرعها في المدينة على حرصهم على يعني تقديم رسالة هذه التوعية للوزارة. الله يجزاكم خير. شكرا جزيلا. تفضل الله يحييك. عندكم محمد؟ هلا والله من هنا من هنا. الله يحييك، تفضل. من هنا الله يحييك. الا خفيفه بس ما في يعني ولا لونها. انت تلقاها في امريكا وفي اوروبا تلقى مشروع الدواجن في وسط لو كانت يعني تنظف المزارع، لكن المشكله ان طال عمرك لو حصل لونها تدار مخطط الزراعه. هذا السؤال. الله يحييك. الله يحييك. يا الله يسعدك مبارك. تفضل. تفضل يا دكتور. سعد.